عبر التاريخ شكلت الموضة شكل قوي وفعال من أشكال التعبير عن الذات. جاهزين للتحدي؟ جاهزين. واليوم باستوديو ستايلي تحديات مختلفة بالشكل. بولد أنيمال برينتس. توترت. بالطبعات. إيش أقدر أرسم برنت؟ الفكرة مو بالقطعة. وبسرعة تنفيذ الابتكارات. أسرع بليز. فمين اللي راح تكسب بالنهاية؟ دم دم دم. لا شكلي خسرانة. اسمي رند بني علي، عمري 19 من الرياض. من عمري 5 سنين وأنا موديل وأسوي إعلانات وأصور وأمثل. مرة فخورة إني جزء من الجيل الجديد وقاعدين نعيش تجارب كثيرة وانفتحت لنا فرص كثيرة وإن شاء الله نوصل للعالمي. أحب الفاشن والستايلينج وتابع أصلاً استوديو ستايلي، وجاني الأوبورتونيتي إني أكون في استوديو ستايلي وقلت يلا let's try. اسمي أحلام شراحيلي، عمري 24 سنة، من جيزان بس مقيمة في الرياض. درست سوفتوير انجينيرينج، ما كان ماي باشن، بس في الكلية لما شفت البنات كيف قاعدين يلبسوا ستايلات المختلفة اكتشفت إنه عندي شيء أقدر أبرزه. لما ألبس وأنسق وأدري إن لبسي حلو أحس إني مالكة الكون، كل الأنظار علي. جاية استوديو ستايلي عشان ودي أتعمق أكثر بالفاشن، ودي أصير كل شيء بالفاشن. أهلاً وسهلاً فيكم أحلام ورند في حلقة جديدة من استوديو ستايلي. أهلاً وسهلاً. أهلاً. ريم ونجلة أحبهم دائماً أتابعهم، متحمسة إنهم يعطوني شوي من خبرتهم. باستوديو ستايلي المطلوب منكم مهارات إبداعية عالية للفوز بتحدي الحلقة، واللي حترافقكم فيها 2 من خبراء التجميل المميزين أمجاد وحنين. من جماليات المظهر دائماً هو الميك اب، فيضيف سحر خاص على أي إطلالة ولوك. في مشوارنا المتألق هذا أمجاد راح تكون مع رند، وأنا راح أكون مع أحلام علشان نساعدكم في ترجمة أفكاركم، وخصوصاً بالموضوع المقترح للحلقة. لطالما شكلت طبعات الحيوانات مصدر إلهام للكثير من خبراء الموضة حول العالم. الطبيعة هنا هي اللي تشكل الوحي، وعبر التاريخ كانت الأزياء اللي تعتمد على طبعات الحيوانات دليلاً على القوة والسلطة، وأحياناً قدمت كأسلوب يكرس الحرية وحتى التمرد. طبعات الفهد والحمار الوحشي وصولاً إلى الثعبان، كل هذه الطبعات رائجة وحاضرة بقوة لأنها تضيف لمسة مغامرة جريئة إلى أي إطلالة. والأهم، يمكن أن يؤدي تنسيق طبعات الحيوانات مع ألوان ثابتة إلى تحقيق التوازن في المظهر، في حين أن مزج المطبوعات المختلفة يمكن أن يبتكر أسلوب جريء وانتقائي. إذا التحدي الأول لحلقتنا اليوم يتمحور حول البولد أنيمال برينتس، الغني والجريء جداً بطباعته. توترت، مو ستايلي ولا قد فكرت حتى إني ألبس شيء فيه أنيمال برنت. المطلوب منكم هو ابتكار لوك نهاري يعتمد على قطعة ملابس من طبعات الحيوان وقطعة من لون ثابت. على طول جاب بالي الليبرد لأنه أكثر شيء الحين ترندي. في استخدامكم للطبعات الحيوانية راعوا حجم البرنت إنها تتناسق مع طبيعة جسم الموديل اللي حتلبسوها. ممكن يكون مكياج العيون بولد، لكن في نفس الوقت ما يكون مرة غامق لأنه لوك نهاري. أما بالنسبة للشعر ممكن يكون ناتشورال كيرلز أو بيتش ويفز.
كل ستايلست منكم عندها في غرفتها الخاصة مجموعة ملابس تقدروا تختاروا منها عشان تنجزوا اللوك اللي تبغوه. معاكم ساعة واحدة عشان تحضروا للتحدي الأول، وخلال هذه الساعة ممكن تعملوا بحث مناسب ومود بورد، وبعدها حتتعرفوا على المودلز. ساعة مرة وقت قليل، بس I will try my best. جاهزين للتحدي؟ جاهزين. حنين؟ جاهزين؟ أمجاد؟ جاهزين. الفكرة ممكن تجي في لحظة، لكن السر في التنفيذ. ورونا إيش حتسووا. قعدت أبحث عن لوكات فيها أنيمال برنت. حبيت أخرج خارج الصندوق وأفكر ببرنت ما حد يلبسها كثير، الزيبرا أنيمال برنت. لقيت أشياء حلوة وكتبت أفكاري اللي حطيتها على البورد عشان ما أتشتت. أول ما شفت الملابس صدمت شوي، لأنه الأشياء اللي كانت في راسي مو موجودة. الشيء الوحيد اللي قريب من الزيبرا برنت هو الكاو برنت. أهلاً. عشان ما عندنا وقت خلينا نبدأ على طول نسوي أوتفيت. أول لوك اخترته البنطلون اللي فيه كاو برنت مع قميص شوي كذا في حركة إدجي. هذا الهيلز حسيت لازم إضافة كلر صيفي في نفس الوقت نهاري اللي هو الأزرق. هاي. وقت تلبسين هذا. أول لوك اخترت بليزر بلاك أند وايت أنيمال برنت مع جرين بوب كولر بانتس. خلينا نجربه مع هذا بعدين نشوف إذا بنغير ولا لا. حلو، بس ممكن نقدر ندخل القميص جوا. حسيت إنه لازم ستايل يناسب هيئتها. شوف هذه حلوة. ما أحب زحمة الألوان. الأوتفيت أسود وأبيض وحطيت باقي الأزرق مع الشوز الأزرق. حبيت we'll keep it in mind، بس راح أجرب شيء ثاني اللي هو جينز أوكي مع الهيل الأحمر. مع هذا راح يكون as a top. حطيه جوا تمام. حلو، بس خلينا نجرب نحط اكسسوارز. بسين هذا ممكن. عطيتها جولد ايرينجز. حلو، بس خلينا نجرب شيء ثاني. ممكن اختار شيء احلى. هذا بليزر انيمال برنت مع توب اسود وبانت اسود وعلى نفس الشوز. أحلام، رند، مر نص الوقت، باقي لكم 30 دقيقة وأشوفكم على الرنوي. ما حسيت بالوقت فحاولت أجمع أفكاري وأسوي بلوك أوت عن كل شيء. أسرع بليز. أنا قاعدة أركض عشان ألحق لأن خلاص ما في وقت. أوكي. حبيت فكرة إنه قدرت أنسق فستان وخليته توب، فهذا شيء حلو بالنسبة لستايلت إنه يقدر يغير بالقطع. نقدر نحط ذهبي بيصير مرة حلو. الإكسسوار جدا مهم، يخلي اللوك من 0 to 10. إذا عرفنا ننسقه كويس عرفنا إيش الألوان المناسبة. مو حبيت، ما عجبني اللوك بشكل كامل. not edgy not me، وأنا ودي أطلع أوتفيت خارج الصندوق. اللوك الثالث هذا الدرس. لقيت فستان الأحمر الطويل، حسيت يصلح عليه الجاكيت الأنيمال برنت مع شوز أسود. حبيتها ديلي لوك I would wear it، بس خلينا نجرب اكسسوارز. لبستها جولد ايرينجز واخترت الشنطة الجرين. حلو، كسر اللون. اللوك مرة عجبني، بس بجرب لوك ثالث يمكن يعجبني أكثر. طيب أبغاك تلبسين هذا فوق الدرس، قميص بنفسجي مع أنيمال برنت درس، وبخلي نفس الهيلز.
ما يحتاج إكسسوارز، بس يحتاج إني أقصه شوية. حسيت الفستان شوي لونج على إنه يكون نهاري. الستايلس مرات لازم ياخذ خطوات جريئة ما فيها رجعة عشان يطلع الستايل حلو. أوكي، خلينا نجرب نرفع هذا شوي. جربت مع اللوك وايت باج وبلاك بيلت. وأنا قاعدة أشتغل نظرت شوي لشغل رند، حاولت أعرف إذا هي نفس مستواي أو لا، و I think I'm better than her. ما طلع مثل ما أنا تخيلت. هاي رند، هاي. إيش عاملة في اللوك والتنسيق؟ I love it already. البيربل يجنن. ريم عجبها اللوك بس أنا ما عجبني. أنا بس عندي تعليق إنه الشوز والباج كستايل ما هم ماشيين مع بعض كثير. يعني I would really encourage that you look into the shoes. يعني ليش أغير الهيلز وأنا ما عجبني اللوك كله وما ارتحت له، فقررت إني أختار اللوك الثاني. هاي أحلام. هاي. كيف التنسيق معك إلى الآن؟ فكرت إني أشيل الشنطة وأخليه بدون شنطة. أوكي. يصير أحلى. فعلا، بس أبغى أنبهك إنه الكومبينيشن حق الأحمر مع التايجر برينت تعتبر شائعة. وبصراحة أنا أتفق معاها في ذا الشيء. Waiting to see your own personality in the styling. Good luck while see you on the runway. شكراً. راح أختار اللوك الأول لأنه عجبني أكثر، بس في تفاصيل صغيرة ممكن أغيرها. والحين لازم نبدأ ميك اب وشعر ونجهز بسرعة. أهلين حنين وأمينة. أهلاً. واثقة فيكم بنات. بالنسبة للشعر أحتاج يكون على الجهة الثانية، سشوار خفيف ويصير مرتب. بالنسبة للميك اب حقها فونديشن خفيف دوي، ميك اب نو ميك اب. بالنسبة للعيون أفكر نسوي آيلاينر أسود بس سمج، يعني ما يكون كثير. طب حلو، إذا كان اللوك نهاري بدل ما نخليه أسود سمج نخليه بني حيكون أخف. أوكي. بالنسبة للشفايف أبيها كذا بينك ناعم. إيش رأيك نحط لها جلوس كذا بينك فاتح يكون فيه كلر يعطيها اللوك النهاري الفريش. حبيت. أوكي let's do it. بديت بترطيب وجه الموديل. ترطيب جدا مهم ومن كل بشرة لبشرة تختلف. إذا حطيتي كميات مناسبة لبشرتك من الكريم ما راح يخطط عندك لا تحت العيون ولا السمايلي لاينز. انتقلت للعين، حطيت لها كونسيلر مع الجفن، حطيت الآي شادو البني الفاتح وأعطيتها سحبة في نهاية العين بالآيلاينر البني. طبعاً من بعدها أثقل الآي شادو حبة حبة لغاية ما يطلع لي اللون الغامق. أحط لها شوية شمر عشان يعطي جلوي أفكت اللي في النهاية. حطيت لها مسكرة بس في الرموش العلوى عشان أبغى أعطيها سحبة حلوة مناسبة للصباح. وبعدها طبعاً حطيت لها الفونديشن، سويت الكونتور بالباودر، ما حطيت لها كثير باودر عشان نبغى السكين يكون جلوي. ما شاء الله شفايفها حلوة مليانة، فحددت لها إياها بطريقة بسيطة بس عشان تلمها، وبعدين حطيت فوقها الجلوس عشان يكتمل اللوك. أهلاً. بالنسبة للشعر ملاك بليز أبغاه أسلك على تحت وبوني تيل. أبغى الميك اب يكون سمبل ديلي لوك جلوي. أبغى الآيلاينر يكون بسيط مرة وبني على نهاية العين بس. ألوان الشادوش حابة يكون نود وخفيف، شيء بسيط ما أبغى فيه جلتر. طب بس يعني الواحد حلو يحط ألوان ثانية، مثلا تاتش أخضر بداية العين، ولا نحط شوية شادو أخضر، يعني يعطي ميك اب روح. ما أعرف عاد لعبتك يعني أقنعتني صراحة. أول شيء حطيت كونسيلر قريب من لون الجفن، حطيت الاي شادو درجات النود بس يكون مايل شوي على الأورنج. رسمت سحبة عين باللون البني على طلب ستايلست رند. من بعدها حطيت رموش بطريقة تبين إن العين مسحوبة. ستايلست رند طالبة البشرة تكون مرة جلوي، فحطيت شوي فلتر يرطب البشرة ويعطيها منظر حلو ويناسب الطلعات النهارية. بعدين حطيت شوية كونسيلر على الأماكن اللي أحتاج تكون فاتحة. حطيت لها بلاشر كريمي عشان يعطيها منظر جلوي. حطيت باودر، طبعاً ما أكثر بس أطبطب على المناطق اللي تزيت في النهار.
قشطت لها الحواجب وعبيت لها فراغات فقط، لأنه ما شاء الله حواجبها ثقيلة ولونها غامق. ستايلست تبي لون الليبستيك مرة نود، فحاولت إني أحط الدرجة اللي حابتها، بس إنه شوي غمقتها وحطيت شوية جلوس. وبالنهاية لازم أزيد تاتش يخلي اللوك مرة صباحي. حطيت لون الأزرق اللي كذا مايل شوي على لون البحر. الميك اب مرة أعجبني وبين ملامحها وخلى ملامحها حادة. حنين عرفت تبين الفكرة اللي أنا حبيتها. اللوك صدمني من جماله، مرة عجبني، غير دعاء بشكل كامل. ستايلست، أنا حبدأ العد التنازلي. 10. آخر 10 ثواني بقالي بس الشنطة والإيرينجز والرينجز. 6. أحاول قدر المستطاع أضبط الديتيلز. غيرت الشوز الأزرق إلى الهارت برينت. 1. اتركوا اللي في إيدكم وأشوفكم في الرنوي. أول ما شفت الموديل على الرانواي مرة عجبني اللبس، تناسق الشنطة مع الآي شادو مع الشعر مع اللبس، كل شيء راكب على بعض. جميل، متناسق، مرتب، سيف. بس سيف. لوك ترند حلو بس متعارف عليه ومستهلك. فخورة بنفسي، أول مرة أشوف تنسيقي على موديل، مرة مستانسة بالموضوع. I like the look very much. مو أي أحد يختار هذا البرنت. أحلام ورند، لوكس جريئة بالفعل، ما حد يقدر يتناقش في الموضوع هذا. بس قبل ما نعطيكم إحنا آراءنا، حابين نسمع منكم عن الفكرة ورا كل تنسيق. نبدأ بيكي رند. قررت ألبسها هذا البليزر أنيمال برنت زي ما هو بالتحدي. حسيته يعني يومي، يصلح ينلبس بالشغل، بيكون رسمي أكثر لو سكرته. والجرين باج حسيت إن الأحمر والأسود يعني مستهلكة بالأنيمال برنت لوكس. الميك اب حطيت جرين عشان الباج مع الباج. شكراً رند. أحلام. اخترت كاو برنت، حاولت أنسق معاها شيء إدجي مثل القميص مفتوح من فوق وحلو أبيض يصلح نهاري زي ما هو مطلوب. حاولت أحط بوب اوف كلر البلو مع الإيرينجز ذهبي وبلو، حسيته حلو أضاف لللوك. والمكياج خليته جلوي هادي، طلعها حلوة. ثانك يو أحلام. الوقفة قدام ريم ونجلة مرة فيها رهبة. أول شيء الله يعطيكم العافية أنتوا الاثنين. الله يعافيك. رند، حبيت رفعة الشعر، البوني تيل. بالنسبة للآيلاينر كنت أفضل إنه يكون أنعم عشان لوك نهاري. أحس عادي يعني أنا ممكن أطلع بهذا الميك اب لوك. تدخيلك للشنطة كان مرة حلو، بس بالنسبة لي يعتبر سيف. يعني أي واحدة ما هي ستايلست إذا عندها هذا الجاكيت تقدر تلبق توب وبنطلون أسود. ندمت شوي إني رحت على السيف سايد. رند، تنسيق يستوفي كل شروط التحدي، فما أقدر أعيب اللوك، بس ما كان في أي مغامرة فيه. ما حقدر أقول إنه حبيته، وأعرف إنك ممكن تعطيني أكثر. كنت متمنية أشوف اللوك الموف، لأنه فعلياً تداخل ألوان كان أجرأ من اللي نزلتيه على الرانوي. حسيتني خذلتها. أحلام، بالنسبة للميك اب إن لوف، فريش دوي. حبيت تنسيقك، حبيت اختيارك للون الأبيض نهاري فعلا. اختيارك للون الشنطة كيف كسرتي بيها الألوان مرة جميلة. وبالنسبة للبرنت حقة الكاو هي مرة صعب أحد يختارها، وإنتي تحديتي نفسك واخترتيها. حييكي صراحة. نجلة صفقت لللوك حقي، مرة واو، سعيدة وفخورة باللي سويته. أحلام،
حقيقي لا البنطلون أنا ممكن أختاره، ولا الشوز أنا ممكن أختاره، ولا لون الشنطة ممكن أختاره، بس it works so well. جريء، مختلف، في تناسق، في ابتكار. حتى البيسك بيس اللي اخترتيه جريء، يعني قصة البلاوز، اختيارك للإيرينجز، كل التفاصيل جدا حلوة. تعليق ريم مرة فرحني لأنه بينت لها أنه أنا تحديت نفسي. ودحين حاعطيكم العلامات من 5. رند ليكي مني 4 علامات. أحلام ليكي مني 5 علامات. ريم كم؟ رند تقبلي مني ماي تاف لاف، ليكي مني 3. أحلام ليكي مني 5. مبروك أحلام، فزتي معانا في التحدي الأول لحلقتنا اليوم. مرة فرحت وما أدري كيف شعوري أقدر أوصفك، بس أنا عندي قانون براسي دائما إنه اللي يربح الشوط الأول يكون خسران في الشوط الثاني، بس إن شاء الله راح أثبت لنفسي إنه القانون هذا غلط. في الجولة الثانية بما أنك فزتي أحلام في التحدي الأول، فأنت عندك فرصة أنك تزوري غرفة ملابس رند وتختاري منها قطعة ملابس وقطعة إكسسوار تساعدك في تنفيذ أفكارك وتنسيقاتك. حبيت الفرصة هذه، راح تفتح الخيارات عندي أكثر. أحس بتختار قطعة أنا أبغاها. طبعات الحيوان بتعكس قوة وجرأة، والمطلوب منكم في التحدي الثاني ابتكار لوك متكامل باستخدام الانيمال برينتس، وأيضاً ميك اب حيلعب دور أساسي في نجاح الإطلالة بشكل كامل. توترت، حسيتها أصعب من التحدي الأول صراحة. معاكم ساعة عشان تحضروا التحدي الثاني. نتذكروا إنه الفكرة ممكن تجي في لحظة، لكن السر في التنفيذ. هيا للإبداع. بديت أبحث عن ترندز اللي تلبق على بعض. شفت ستايلات كثير، ألوان كثير، وعجبتني بعض اللوكات. حبيت إنهم داخلين ألوان وبجراءة. طبعت الصور حطيتهم قدامي، حسيت إنه أقدر أخذ منهم أفكار. أول ما شفت الملابس انصدمت. برنت everywhere. إيش أقدر أنسق مع إيش؟ أهلاً، ربحنا بالجولة الأولى وإن شاء الله نربح الجولة هذه. أوريدي في أوتفيت في بالي اللي هي هذه. اللوك الأول توب أحمر على بنطلون أحمر جلد مع بوت سنيك أبيض. أوكي يلا نجرب عشان ما عندنا وقت. هاي، نبي نفوز. أبغاك تجربين أول شيء هذا درس أزرق أنيمال برينت، هيلز بيضة، وقلت لها تلبسه مع تايتس أسود. أوكي، مو الشكل اللي تخيلته، في شيء ناقص. حلوة لأن فيها تاتش بينك ماتشنج with the red، ولأن ممكن فيها سنيك برينت. حاولت قدر المستطاع أتقبله بس ما قدرت. خليني أشوف اللوك الثاني. جاكيت سنيك طويل الأبيض مع توب الأحمر الليبرد مع الهيلز الملون. خليني أجرب. فيه قطعة أقدر أربطها على الدرس لونها أزرق وبرضه عليها أنيمال برينت. خلينا نغير الهيلز. تذكرت أن التحدي المفروض كله يكون أنيمال برينت. لبستها هيلز بني وعطيتها باج. أوكي، ما حبيت، أحسه مو متناسق. حسيت ممكن أطلع شيء أحلى. وقت جربين لي هذا بينك درس أنيمال برينت مع بلاك أند وايت هيلز. وأنا أشتغل ناظرت على رند ولاحظت إن في إيدها قطعة لفتت نظري، ممكن تصير ماتشنج مع اللوك اللي قاعدة أشتغل عليه. لازم أروح أخذه قبل لا تستخدمه. ناظرت فيه كذا شكلهم مع بعض مش أوكي. نجرب هذا. هاي جيت أخذ منك قطعة. حبيبتي حبيبة قلبي. أنا أوريدي في قطعة في بالي، قلت خلاص تاخذ اللي بيدي. هذه
الحمد لله إني ما جربتها على الموديل عشان ما يعجبني بعدين أزعل إنها أخذتها. حسيت إنه كانت تبيه وكانت قاعدة تفكر فيه أصلاً. راح أخذ هذه. سوري it's a competition. وصل الفكرة بالتنسيق مو بالقطعة. ممكن تجربين لي هذا مع هذا. اللوك الثاني animal print pink بلاوز معها سكيرت black and white وبلاك and white heels برضه. أوكي. إيش هذا؟ مرة صدمت، مو حلو أبداً. غير كذا الشوز مو مقاسها وشوي كذا توترت. شوفي هذا الشوز، جربي يمكن مقاسك. كمان بغير التوب اللي جوا، خلينا نجرب نحط هذا. استغليت الفرصة وجبت القطعة اللي أخذتها من عند رند عشان نشوف اللوك بشكل كامل. ستايلست عدى نص الوقت وباقي 30 دقيقة. أسرع بليز. دخلت ريم وتردتني زيادة فوق أنا متوترة. أحتاجك تعجلي، ما فضل وقت. أنا باقي ما اخترت اللوك النهائي فتوترت. حلو بس خلينا نغير الهيلز. اللوك مفروض إنه يكون جريء. جربي هذا الأجرأ هيلز ممكن أشوفه في حياتي. حلو بس خلينا نجرب هذا. اللوك الثالث قميص أزرق وزيبرا برانت بانت بلاك اند وايت. خلي نفس الهيلز. اوكي. I was shocked. الألوان مو ماتشينج، البرنتس مو ماتشينج، فت نفسها على الموديل ما حسيتها حلوة. Maybe you can keep it closed. ما ضبط الموضوع. فللأسف الفستان اللي خذيته من رند لا أنا استفدت منه ولا هي استفادت منه. سوري رند. خلينا نجرب اللوك الثالث اللي هو هذا الجاكيت وهذا البنطلون مع هذا الهيل. تقريباً نفس الألوان، حسيت ممكن يمشي مع بعض. زدت عليه السيلفر نكلس زيبرا برانت باج. overall اللوك حلو بس قررت إني أختار اللوك الثاني. نايس، حبيت. أخيراً لوك حلو مناسب للموديل. غير كذا نفس ما أنا أحب. نقدر ننسق شنطة. حاولت أحط باجز ماتشينج مع الأوتفيت. خليها بدون شنطة أفضل. إذا في شيء بيخرب اللوك وهو أساسي زي الشنطة هشيلها. هذا اللوك النهائي. خلينا ننتقل للشعر والميك اب. ربحنا التحدي الأول، إن شاء الله نربح هذا التحدي إن شاء الله. بالنسبة للشعر قاعدة أفكر إن نخليه كله لورا مع فوليوم ويكون ويت لوك. ميك اب مات مع ديفينيشن للوجه مع انيمال برينت على الجفن. عشان بموديل ما عندها مساحة كثيرة في الجفن، أسوي لك كات آي سحبة حقة العين ويكون نهايتها أنيمال برينت خفيف ولطيف ويمشي مع اللوك. مرة عجبني، حبيت الفكرة. بالنسبة للروج إيش رأيك بلون أحمر؟ حيطلع مرة حلو مع الكات آي ويكون برضو مات. يس أوكي فكرة حلو. كمان. الميك اب الأول كان دوي سكين والميك اب الثاني تبغاه مات، فطبعاً مرة اختلف. هيأنا للبشرة من أول وجديد. رطبت لها كل وجهها وبعدين بديت أسس العين. أول شيء حطيت الأي شادو البني الفاتح، بعدين أغمق لغاية ما يطلع لي اللون الغامق. بعدها بدينا نسحب الآيلاين الأسود مع مدمع العين السفلي. سويت لها الكات آي، حط لها شوية شمر. رسمت الليبرد على كسرة العين. اللوك هذا صحيح ممكن ما يلبق مع أي أحد بس على الموديل طالع مرة حلو. أبغى أشوف إبداعكم عشان بالفوز. إن شاء الله. بالنسبة للشعر أبغاه كله كذا يكون فوق، وإذا تقدرين تسوين thin curls
الألوان اللي في اللبس أسود وأبيض وبينك. أوفرول أبغى الميك اب يكون دوي، والعيون نسوي تايجر بس بينك. أوكي، أسوي ميكس بين البنك الفاقع والبنك الفاتح. أيوه. تقريبا من فوق. أيوه. ويكون طالع كذا على برا. أوكي. هذا اللوك فيه شغل كثير خاصة بالعين، فحاولت إني أبدأ بالبشرة. حطيت الكونسيلر الغامق على المناطق الداكنة في بشرتها، بعدين حطيت الفلتر، حطيت شوي فاونديشن، وآخر شي حطيت باودر على البشرة. أحب أأسس العين، فأحط كونسيلر يكون قريب من لون الجفن. رسمة العين استوحيتها من القميص اللي لبسته الموديل، الألوان ميكس بين البينك الفاتح والبينك الغامق، فرسمت خط بينك بامتداد العين وطلعتها برا. وبعدين رسمت سحبة عين باللون الأسود. طبعاً عين الموديل شوي صغيرة وما في أبداً مسافة بالجفن، فرسمت طبقة ثانية بينك. حاولت أحط جليتر فضي بالمدمع العين عشان يعطي إشراق ولمعة للعين. وبعدين بديت أرسم الأنيمال برينت، دمجت الألوان الأسود والبينك والأبيض. وبعدها ركبت رموش مرة كبيرة مفرقة عشان تعطي العين منظر حلو. مرحبا. أهلاً. يعطيكم العافية بنات. يعافيك. ها أحلام، فين وصلتي؟ سوينا أنيمال برينت. كمان عندنا البشرة، حنشتغل نسوي هارش كونتور مع مات فونديشن، واللبس روج أحمر مات. حاول أعرف إذا عاجبها مو بعاجبها، عشان إذا في شيء غلط أعدله. حتركبي لها رموش؟ يس. حلوة لو كانت الرموش أطول من الأطراف وتترفع مع نفس سحبة الآيلاينر، تعطيها البولد. لوك. يس. وبصراحة أخذت من نصيحتها لأني أثق فيها. طيب رند، قولي لي على اللوك حقك. آي لوك خلينا فيه فرنت كله بينك، تحسينه حلو ولا نغير شيء؟ حبيت الآي ميك اب مرة، بس أنا عندي تعليق واحد، إنه في تشابه في رسمة العين بينك وبين أحلام. لازم أسوي لوك ثاني غير الأحلام سويتها. حاولي إنك أنتي تعملي شوية تغيير. البرنت خليها مثلا خطوط. طيب عندي هذه أخذتها من الشنطة، قاعدة أفكر لو أحطها حوالين البن. الهير ستايل ما شاء الله طالع مرة حلو، هذه لو أضفتيها حتخرب لك اللوك. ما أبغى أعيد غلطتي في التحدي الأول، فقررت إني أسمع كلام نجلة هالمرة. ستايلست، بدأ العد التنازلي. 10 زيبرا فرنت باج، أخذت منها الستراب وربطتها على رقبة الموديل از تشوكر. 6 آخر ثواني كنت أحاول قدر المستطاع أضبط آخر الديتيلز، مثل إني ألبسها الحلق وأغير الياقة من ورا. 2 and stop. أشوفكم على الرنوي. واو. أول ما طلعت الموديل قاعدة تسمي عليها وأقول ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، شكلها يتجنن. I need this look now. لا يعني ممكن احتمال إنه ما أفوز. لوك فيمينين على وايلد. والله براود. واو واو واو. مرة يجنن. احنا طلبنا قوة، هي أعطتنا قوة. الحكام طول الوقت قاعدين يناظروا اللوك من فوق لتحت، باين الرضا على وجههم.
silver tiger print صراحة too much for me يعني. واو ستايلست، ايش اللي سويتوه حقيقي شيء روعة. يعني أنا ونجلة بنصوت جالسين وهم نازلين على الرنوي. قبل ما نعطيكم إحنا آراءنا اللي أكيد مرة حتحبوا تسمعوها بعد المقدمة اللي أعطيتكم هي، حابين نعرف منكم إيش الخلفية ورا كل تنسيق. نبدأ بيكي رند. اخترت البلاوز تكون بينك والسكيرت زيبرا برنت والباج بعد والهيلز. الميك اب اشتغلت على الايز، خليتها زيبرا برنت مع شوية بينك زي البلاوز. ثانك يو رند. تفضلي أحلام. بالنسبة للأوتفيت حقي خليت المين برنت ليبرد ودخلت عليها التايجر. البوت خليتها ماتشنج مع البلت، بس البلت كان فيها سيلفر وأنا ما حبيت يكون فيه سيلفر فلفيته خليته سيلفر من ورا. حاولت أخلي اللوك إدجي فخليت الجاكيت على ورا يناسبها بما إنه شعرها قصير. والميك اب اخترت إنه يكون بولد وفي رسمة الليبرد. بالنسبة للشعر خليته كله لورا وفي فوليوم عشان يعطي كذا لوك جريء. أوكي شكراً. رند اللوك هذا يعني أنا أبغى أخده من الرنوي into my closet. It speaks volumes. يعني طالبين جرأة موجود، طالبين قوة موجود، طالبين تناسق بين القطع وبين الميك اب والشعر موجود. ما هو بديهي إنه أنا أحط الألوان هذه مع بعض. It just works. حقيقي برافو ولا غلطة. ثانك يو. ريم بالتحدي الأول خيب ظنها شوي، فالتحدي الثاني عوضت. رند اللوك حقيقي طالع مرة رائع. درجة البينك كيف ماشية مع الأبيض والأسود أبدعتي. الشعر بيس اوف ارت. حبيت مرة الآي ميك اب وايلد، بس في نفس الوقت ما أعرف Famed. إيه في كذا شيء كذا ما أعرف إيش هو. حبيت إني حيرت الجادجز، قلت واو أنا ستايلست المستقبل. أحلام يعني أقوى من كذا ما أتوقع موجود. even though قعدتي في نفس الcolor palette so that's smart and ما هو سهل في نفس الوقت and it worked. Together they're giving me an extremely edgy look. أنا بس كنت حبيت لو الروج كان نود لأنه there's so much strength في اللوك، فالروج الأحمر for me vulgar شوية. بس أنا أشوف إنه الأوتفيت كلها نفس الكلر، فحسيت إنه الأحمر زيادة لون أفضل. أحلام حقيقي اللوك كمان رائع. يعني كده تحسي قوة، تسريحة الشعر اللي عاطية الفوليوم، العيون الشارب. عملتي الميك اب المناسب جدا للبرنت اللي اخترتيها. بس دحين مع ملاحظة ريم حسيت إنه لو كان الروج أهدى كانت العيون هي أخذت البطولة فعلا. خفت مرة رند الأوتفيت حقها ما صار عليها أي كومنت. أنا في كومنت يعني لا، في احتمال للخسارة. نحتاج شوية وقت منكم ستايلست بحيث إنه نتشاور ونعطيكم تقييماتنا. تقدروا تتفضلوا. Both looks are so amazing. يعني أنا مرة فخورة فيهم. عجبتني كيف أحلام تصرفت مع الياقة. فتحت الجاكيت ورجعته على ورا وخلتها الياقة واقفة. 100%. عطتها كده سترينث. بس كأوتفيت I would definitely wear اللوك حق رند. الاثنين مرة عجبينني. بس أنا ميك اب and hair رند. أوكي. بين الاثنين اللي أوضح اللوك حق أحلام. خلينا نعطيهم العلامات ونشوف إيش الأرقام تقول. أشوف alright. واضح من اللي ربحت معانا في التحدي الثاني. أحياناً فكرة بسيطة ممكن تتحول لمشروع كبير. أحياناً قطعة إكسسوار ممكن تبدل طلة، وأحياناً خطوة نجاح ممكن تشكل مسيرة كاملة. رند، أحلام، أنتوا الاثنين خليتوا مخيلتكم تروح لأماكن جديدة واشتغلتوا بكل حب وبكل شغف رغم الضغط اللي تحطيتوا فيه، وبصراحة أبدعتوا. دم دم دم. خلاص. في التحدي الثاني مجموع علامات رند 10، لا شكلي خسرانة. ومجموع علامات أحلام 9. مبروك رند، أنت فزتي في التحدي الثاني. ثانك يو. والآن جاء الوقت إنه نعرف مين اللي فاز بلقب أحلى ستايل. رند، مجموع علاماتك بين التحديين 17 علامة، وأحلام مجموعك في التحديين 19 علامة. مبروك عليكي، أنت الفائزة بلقب أحلى ستايل.
مرة مستانسة إني فزت. ما توقعت إني أفوز لأنه جيت هنا أقابلكم وأخذ منكم الخبرة، بس مرة سعيدة إني فزت. هذا الباب انفتح لي وأقدر إنه أكون ستايلست. الحين الفكرة قاعدة تدور براسي، قاعدة تقول لي أحلامي كان دويت. رند إحنا ما عندنا أحد يخسر، الكل رابح. كل رابح. كسبت شوفتكم وخصوصا إني أتابعكم في استوديو ستايلي، وكسبت منكم خبرة ومعرفة وثانك يو. إن شاء الله إنه ما راح نوقف هنا، باقي وبتحدى نفسي بتحديات جديدة، وإن شاء الله إني أكون قدها. وأنا نيابة عنكم أحب أشكر مبدعات الميك اب ارتستس اللي ساعدوكم في الإطلالات. مبسوطين بوجودكم معنا، وإن شاء الله نشوفكم في مراتب أعلى.